السلام مشاهدينا الكرام، كي درتو لاباس عليكم؟ هاني كي داير مع الصحه، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جبت لكم واحد الوصفه ديال البرد، وضروري ما ديروها البنات والولاد. كل شيء خاصو يجربها وكل شيء خاصو يوجدها، حيت الجو بدا كيتبدل. ومن دابا خاص الانسان يدير واحد القرعه ديال الزاج ويحطها عنده في الكوزينه باش يبقى كل صباح ياخذ منه في الليل. اول حاجه غناخذ قرعه ديال الزاج، وعندي زيت العود، عندي الثومه حمراء بالجلوف ديالها، حيت لها غير الجلفه البيضاء. عندي واحد المكونات اخرين دايره منهم غير شويه شويه من الحاجه، بحال سكينجبير طري، عندي زرعه البصله، عندي الحبه السوداء، عندي الخزامه، وعندي زعفران حر. هادو هما المكونات اللي خاصني ندير. كتجمعيهم كاملين في قرعه ديال الزاج، وكتكبي عليهم تقريبا نص لتر ديال الزيت، وكتصبي عليه وكتخليه في شي لاكار عندك فيه الظلمه، ما يكونش فيه الضوء صافي. كتخليوها البنات ولا الولاد حتى كيرقد مزيان لمده ديال اسبوع. ما نقولش لكم البنات عرفتي الدواء من داك الشيء رفيع. انا درتوه في قراعي ديال الزاج وخبيته في البلاكار، وهذاك مني رقاد ليا لمده ديال اسبوع. خديت هذوك التقاطر اللي كنقطروا بهم العينينه او النيوف وداكشي، عمرتهم، درت فيهم غير الزيت، ولينا كنقطروا نيوفنا. اللي ضربوا البرد النيف يقطر، اللي ضربوا البرد الصدر ديالو غادي يديروا معلقه يشربها في الليل اولا مع الحسوه في الصباح بكري على الريق. راه الدواء من داك الشيء رفيع البنات او الولاد. المهم هذا هو الدواء اللي كنت ديجا درتو، ما عرفتش علاش اليوتيوب ما قبلوش ليا، ودابا غنعاودو عاوتاني ان شاء الله. كنتمنى يصدق ليا ويقبلوا ليا اليوتيوب. علاش ما عرفتش علاش ما قبلوش ليا. نخليكم مع الطريقه ونرجع لكم.
على الذكرى البنات، انا درت قرنفل مي اللي عنده طونسيو بلا ما يدير قرنفل. انا نسيت يلا تفكرت دابا. انا وصيتكم اللي عنده طونسيو كيطلع ليه ديما يحيد قرنفل من هاد المكونات ويدير المكونات الاخرين كاملين. ملي كتضروا شي حاجه ما كاينلاش يديرها. ومن الاحسن نكثروا من شرب الماء البنات او الاولاد، الناس كلكم كبار وصغار، نكثروا من شرب الماء. راه صحي وكيساعد الذات كلها، كيرجع فيها الحياه. هذا ما كان مشاهدي الكرام، كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، يكون في المستوى، نكون درت لكم فيه شي افاده وخليتكم في راحه الله. ما سخيتش بكم. السلام عليكم.